Hi guys، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين. بغيت نقول لكم اولا وقبل كل شيء شكرا بزاف بزاف على التفاعل ديالكم في الفيديو اللي فات، اللي كانت part 1 ديال ال voyage ديالي، فاش رجعت للدار ديال الطليق ديالي، شنو اللي وقع ليا، كل شيء، المغزى ديال انني علاش مشيت باش ندير ال passeport لولدي، حيت هو تولد في الطاليان. Du coup مشيت لتما باش نقاد ليه الاوراق، ولقيت راسي بوحديتي، حتى شي واحد ما بغى يعاونني، حتى واحد ما بغى يشوفني، ديما رضيت راسي بوحديتي. وبزاف ديال الحوايج اللي غادي تشوفوهم في هاد ال part 2 هادي. المهم نفكركم بالزربه فين بقينا المرة اللي فاتت الا كنتو نسيتو. كنا بقينا فاش كنت مشيت لل comune، ديك البلاصة اللي كيعطيو فيها les cartes séjour وداك الشيء، وكانوا عطاوني غير ديالي، ما عطاونيش ديال ولدي. وموراها مشيت تقضيت ومشيت للدار باش ناكل، وكانت باقا فيا الصدمة ديال انه العائلة ديال ولدي ما بغاوش يشوفوه وما بغاوش يشوفوني، ما عرفتش علاش. المهم بقيت مصدومة ما بين الصدمة وما عرفتش شنو ندير، واش ننتحر ولا نضحك، فقررت نديرهم بجوج. المهم خليكم مع الفيديو. كنت شريت لماما، شريت لها هذا ال cadeau هذا اللي هو واحد nounours، وتقدر تشعل شمعة. كنت جبتو ليها زعما هكا باش نشوف انا نعطيه ليها محبة لله، زعما راه ماشي باغا نرجع مع ولدها ولا شي حاجة، راه انا اللي بغيت نسالي معاه. اصلا راه الصبر اللي صبرتو انا راه ما عمرها تصبروا شي وحده، ولكن ما عرفتش واش نديه معايا ولا نخليه، ما عرفتش واش نديه معايا ولا نخليه ليها، حيت هي كان ديما كتعيط ليا كتقول لي توحشت ولد حفيدي بغيت نشوفو. هذا انا كل مرة كان كيجي ولدها تيشوف ولدو كنت كنعطيها شي حاجة، كنت كنصيفط لها شي cadeau ولا شي حاجة، فهمتي؟ ايوا دي معايا ولا نخلي ليها، ولكن ما عمرني ولا نشري لها شي حاجة حيت ما تستاهلش. منافقين. واحد الحاجة اخرى اللي كنت بغيت نقول لكم هو انني دابا انا حمار. قلت فاش كنت غاده، كنت الصراحة غاده متحمسة، حيت اخر حاجة كانت تطيح ليا في بالي هي انه العائلة ديال ولدي ما غيبغيوش يشوفونا. كنت شنو كنت كنقول دابا، انا ما فكرتش، كنت بغيت نشري لهم الكادوات. تصوروا كنت بغيت نشري لهم الكادوات، ونشري لختو ال cadeau، نشري لولادها الكادوات والباه والمو. انا انسانه دايرة بحال هكا، واش غباء ولا طيبة قلب ما نعرف، تقدر تكون بجوج. ولكن ولدي جالس كيضرب ليا الطبل. المهم بقينا هنا، انا جاية بقيت عرفتي الطريق كاملة وانا غاده لداك الطاليان، وانا جالسة كنلوم في راسي وكنقول دابا واش ماشي حشومه انا غادي نمشي غادي نتلاقى العائلة ديال راجلي اللي ما تلاقيت، ديال طليقي اللي ما تلاقيتهاش هذه اكثر من 8 شهور وما دايا ليهم معايا والو. قلت ماشي مشكل، هي بعدا كاين ال cadeau ديالها، والاخرين دابا نشوف شنو كيفاش غادي ندير، واش غادي نشري لهم cadeau ولا شنو ندير. فاش مشيت قالوا لي ها هو والله لا تلاقيناك اختي. mais ماشي مشكل، هاد التجربة هادي خلاتني نعرف وجه كل واحد، ونعرف خصوصا انهم ما كيحترموش ولدهم حيت ما بغاوش يشوفوا ولد ولدهم. واش كاين شي ناس بحال هكا اللي ما بغاوش يشوفوا ولد ولدهم؟ انا بعدا انا لا تسليم، انا ما قداش عليكم، صافي خليتكم نتوما وولدكم. الحمد لله انا ربحت هاد الوليد، كنحمد ربي وكنشكرو عليه. ماشي اي واحد ربي عطية النعمة ديال الوليدات، فانتم بغيتو تفرطوا في هذه النعمة هذه ديال الحفيد ديالكم، تشوفوه دبر راسكم. انا ربي عالم شنو كانت النوايا ديالي، ما عمرني ما كنت كنفكر انني باغا نمشي نتصالح معاهم ولا باش نرجع مع ولدهم، وما درت لهم الفوبيا الله يستر. ولكن انا النوايا ديالي هو كنت غير يشوفوا حفيدهم سالم سالم بسلامه بسلامه. اما داكشي اللي على بالهم واهلي انا ديباسيتو، وبديت بداو عندي احلام جديدة، ما بقيتش انايا في داكشي ديال الماضي ديالهم والتخربيق والدباز وما نعرف شنو. المهم نكملوا الفيديو. دابا يلاه فطرنا حنايا، هادي الجوج. كليت قبيلة واحد ال brioche mais بحال ما كليتش، كيخصني حتى كناكل مزيان نعرقها. كنخشي وجهي في التليفون، ونعرفكم تقدروا تكونوا كتفرجوا فيا حتى في التلفاز، يعني غنبان لكم من خاري غيبان لكم شنو فيه. المهم كنصايب les pâtes وصايبت واحد شوية ديال البيض، درت salade كليناها. دابا الصراحة فاش كناكل انا ما كنكرهش الناس. ايوا دابا اصايب les pâtes ناكلهم، موراها نمشي للبلديه. ولدي راه جالس كيكتشف ليا في المجوره شو كيحلو ويزحو. ندير شوية المكياج شي صفرا، راه ما دايرة لا fond de teint حتى شي حاجة. Je t'aime, ouais, parole, parole, patron, moi c'est ما ضروري نرجع نتعطل. وصلنا هذا moi minable. Personne. You're dead. اش كتاكل؟ اش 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 شي ارا parole parole parole. خصني نمشي ناخذ عقل ديال قلت لكم واحد 100 مرة. نانا نانا دابا يلا نمشيو للعراضه ديالنا اللي ما كايناش، يلا نمشيو للبلديه. Pourquoi ça t'étonne? Les jaloux sakin, la légende. Pourquoi ça t'étonne? Les jaloux sakin, eh eh eh, na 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 na. شكون غادي للبلديه؟ يلا حل الباب. عيب شوية عيب شوية. برافو برافو، انا عندي الرجال. non اجي اجي، يلا يلا شغل، يلا يلا يا كبيدو يا الحبيب. اي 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 ايوا. بعدين السير يسير. قدا ورد قداو ورد قدا ورد قداو داو ورد قداو ورد قداو داو. ايه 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 ايه. ها انا يلا وصلت، ولكن ما كايناش هاد السيدة هنايا. راه كاين النمرة ديالي ما السيدة كاع ما كاينه. شغل ناعس. قالت لي نمشي نجيب لها التنبر. دابا شغل ناعس وليت عاوتاني حتى وصلنا ومي غادا نجيب لها التنبر. قالت لي من شي un bureau de tabac وموراها نولي نرجع. دابا غنمشي نولي نرجع لعندها. ناري ما نمشي ولدي ناعس مسكين. صافي حبيبه كلشي غيولي مزيان. نوليو نمشيو يا لاله على الله. هاد المرة ما يزجروناش. ما لقيتهاش ربي كارثة الجزيرة. وهذا كبيدة ماما الحبيب ماما كنت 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 ماما بغير دعد ماما يزوين ماما شغلت ماما تك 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 ماما كوتي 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 ماما يا الكبيده يا الكبيده يا الكبيده. عنده المرسيدس. عطاتني داك الورقة اللي كنت مشيت لعندها على ودها، اللي رجعت للدار ما سول فيا حد، ما هضر معايا حد. عطاتني القنطه، قلت نخرج ولدي حيت عنده تما داك اللعاب ديالو، داك الطوموبيلات وداك الشيء اللي كنا شرينا ليه في عيد الميلاد ديالو فاش كان دار عام. ايوا خرجتو بهم، وليت رجعت للدار ونعست وجا الغد ليه. ناري صباح الخير. اش بغيت نقول لكم؟ نقول لكم هذا النهار الثالث عندي هنا، واليوم هو النهار اللي غادي نمشي فيه للقنصليه. والصراحة قررت باش نمشي بحالي، ما نبقاش هنا صافي، حيت ما عندي ما ندير هنا، ما بقى عندي ما ندير. غادي تكون الطريق طويلة عاوتاني، ولكن صراحة فيا العيا، عرفتي راني نتغير بالسيف، نتغير بالسيف vraiment. وشغل باقي ناعس. اوف شوف بات حدايا، بات حدا راسي. صراحة الجو هنايا زوين، ولكن عندهم عامر بشنيوله. الحمد لله ما كايناش في الدار حيت حنا شوية عاليين. المهم الله، الحاجة الزوينة هنايا هي الطبيعة، ولكن لا طائره يا طائره ولا سائرة يا سائرة، كاينه الطبيعة وانت والطبيعة صافي. تشدي la retraite وتجي تعيشي هنا الا بغيتي. en tout cas انا دابا غنمشي نوجد الفطور. ايوا نتلاقاو في l'autoroute. يا ربي يدوز كلشي بخير، يا ربي ما يقولوش ليا ناقصين شي وراق، حيت غنتعصب. حاولت نجيب معايا الوراق كاملين، ويا ربي يقبلوا مني داك ال passeport وصافي. موراها غنرجع بحالي، حيت انا كنحس براسي بوحدي حتى تما، حتى زعما في فرنسا بوحدي. ولكن كتخرجي ماشي مشكل، كاين الناس في الزنقة، كاين الجيران كنهضر معاهم. هنا vraiment بوحدي بوحدي. واصلا الا كان يجي عندك شي واحد يجي باش يفقسك، لا ما يجيش اصلا، ما كاينش اللي غيجي اش يدير فيا. ما اصلا ما باغاهمش، ما باغا حد. يا ربي غير راحة البال وصافي، الطبيعة، الربيع. يلا bye bye. صباح الخير عاوتاني مرة اخرى. صافي انا دابا راني شاده الطريق باش غنمشي ان شاء الله للقنصليه. قولوا لي مبروك على هذه جديدة، حيت كنت شريتها ليه cadeau الصراحة، حيت هو كان كيخرج دائما في الصباح بكري الخدمة وهذا، ودائما كيقول لي كيجيني البرد، حيت انا في طوموبيلتي عندي ال siège هذا تيسخن، تنقدروا هذا تيسخن لك العزيزة الغالية ديالك، وهو ما عندوش. ديما تيقول لي سعدات كنتي عندك، انا كتسخني البرد في الصباح وانا نشري ليه هذه. ايوا شتي لقات تما عام وهي محطوطة، هو كاع ما كيهزها. قلت نرجع انا، حيت الصراحة رطيبه، عرفتي غزاله، رطيبه بزاف. المهم انا دابا راني غادا، دعيو معايا يا ربي. واخا انا عارفه غنحط الفيديو حتى من بعد، mais يا ربي ما يا ربي ما يرجعونيش على ود شي حاجة، حيت الصراحة ما فياش ما يرجعوني على ود شي ورقة ولا هذا، حيت صراحة ديالهم كلشي. فان شاء الله يكون خير. وقيلا راني غلطت في الطريق. يلا نخليكم باش نشوف ال GPS. وصل للقنصليه، يا ربي دوز كلشي بخير. دابا عاوتاني مابقاوش خدامين، غيحمقوني. ايوا اش غنقول لكم، الطريق كلها وانا كنبكي، ما بغيتش ها هو يطيح قبيلة وانا شاده. حيت ما بغاوش يصايبوا ليا ال passeport، قالوا لي ناقصك عقد الزيت ديالك original. انا ما بخباريش، انا كان كيعجبالي ملي نقدر ناخذ غير فوتوكوبي. اصلا صيفطوا لي السيد اللي خدام في المقاطعة. رغبتو، قلت ليه عندي نمرتو، قلت ليه عافاك صيفط ليا عقد الزياد ديالي، وصيفطوا لي. من بعد قالوا لي لا، كيخصك ال original. قلت لهم منين نجيبو؟ قالوا لي سيري للمغرب جيبيه واجي. جاتني تحقرت، حس بالحقره، جايبه كل شيء الا عقد ازدياد اللي ماشي original. قلت لها عافاك اختي انا نجيبهولك، غير قبلي ليا دابا الطلب وهذا، وانا غادي نشوف كيفاش ندير يصيفطوا ليا شي واحد. قالت لي ما عندي كيفاش ندير لك، راه كيخصك تجيبي كلشي original، حتى عقد ازدياد حتى اي حاجه. جالسة كنبكي عليها. قالت لي المهم في الاخر ولات معايا مزيانه، ولا قالت لي ما عندنا ما نديرو، راه هادشي راه حنا كنرجعو بزاف ديال الناس، ماشي انت هي الاولى. قلت لها انا راه ماشي اول مرة تترجعيني، انا راه رجعتيني، راه رجعت هذه ثالث مرة وانا كنرجع، ثالث مرة وانا كنمشي وكنشد الطريق وكيقولوا لي هذه ناقصه هذه ناقصه هذه ناقصه. قلت لها عافاك دابا ولي شوفي معايا ال dossier وشوفي واش كلشي هو هذاك، انا مصدق عاوتاني جاية غير بعقد زياد ومن بعد قولي لي لا راه ناقصه شي حاجة اخرى. شافت قالت لي راه ناقص حتى واحد الحاجة واحدة اخرى. ايوا قلت لها راه هي هذه. الراجل مشى حتى ما عرفت فين يصيبها. قالت لي لا ماشي هذه اللي قلنا لك، قلنا لك حاجة واحدة اخرى، هما راه حتى هذيك راه قالوها لي. اش غنقول لك، هادشي كيعيي والله الا لا كيعيي. الطوموبيل ساعة ساعة كتوقف ليا، عاد الطريق كلها وانا كنحس هنا باغا غير نبكي، باغا غير نبكي. واحد الصهد والطوموبيل بعد ما عرفتي انا مثلا هكا عافطه على هذا على l'accélérateur، وهي يلا غادا ب90. عاوتاني من بعد ما عرفت شنو تيوقع لها كتولي تمشي عادي، عاوتاني يلا تبقى واحد 2 دقائق عادية، عاوتاني تولي تبقى غادا هكاك. ما عرفتش الليلة معايا اش غادي نوصل، نقدر نوصل حتى ل1 الليل الا بقيت بحال هكا، الا ما وقفات لياش في الطريق. الصراحة اش غنقول لكم، داكشي علاش انا بغيت نشارك معكم هادشي اللي كنعيش، باش حيت يستاهل الفرجة، فرجه ممتعة. مبقاش نبكي ده الناس. العذاب مي الحمد لله على كل حال، والله الحمد لله على كل حال. دابا تحل ان شاء الله من عند الله، ما كنحملش نشوفوني كنبكي. نتوما ماشي مشكل ولكن الناس هكا حدايا ما تيعجبنيش. المهم دابا باقي لي 5 سوايع ديال الطريق، يا ربي ما توقفش ليا الطوموبيل. ما كرهتش نبدلها ولكن الغالب الله. انا غنشوف الا شي واحد شراها مني بشي ثمن زوين نبدلها. ما عرفتش علاش الرجال ولاو بحال العيالات. شحال هادي كان الراجل كان هو اللي كيهز المراة، ما كيخليهاش تكرفاس، ما كيخليهاش دير الحوايج ديال الدراري ديال الرجال، كانت كتجلس معززه مكرمة بدارها. في الاخر كيقول لك منين جات هاد ام princesse ولا اومليطات، ولا منين جات هاد strong independent woman؟ جات من عند الرجال، حيت لو كان المراة كائن ضعيف غير كتلقى شي واحد اللي يحتويها، شي واحد اللي كيعطيها، حيت هي كائن اللي كتاخذ وهي كتعطي الحب والحنان والدفء للعائلة وتتجمعها. من الراجل ولا كيبغي المراة تخدم تعاونو وتكون عبده ديالو، bien sûr راه حنا غنخرجوا على السيطرة ديالهم، bien sûr ما غاديش نبقاو عيالات كيف ما هما بغاو. راه ما يمكنش المراة تخدم وتجي وتجمع لك وتعطيك الدفء والحنان والحب وانت تعطيها غير الخنز والوسخ. هنا منين جات strong independent woman؟ خسارة ما حدنا غاديين في هذا الوقت، ما حد الوقت باقا كتخياب. الله يستر والله. لان ما نديرو البنات، تخلقنا باش نكونوا بنات ودراري، ماشي غير بنات. شاغل شتي. واو، شوف شوف هاد المرحلة ديال القنصليه كانت هي اكثر مرحلة صعيبة بزاف، حيت اولا بغيتش نهضر في السيدة اللي استقبلتني، حتى ما نعرف نمشي طلع لها الفيديو ديالي ولا شي حاجة، ولكن ظريفة لواحد الدرجة ديال الشنيفه دايرين ها. يا ربي تسمح لي، ولكن علاش هذوك البنات اللي شنايفهم دايرينهم تيكونوا مسمومات؟ بغيت نعرف. اختي سيري ديري ال filler، ديري ال filler ولي ظريفة. اش داك؟ واش دابا سبابكم هما داك الشنايف؟ ديري ال filler راه كاين الحل. سيري داير 1000 درهم، 1500 درهم، نص شوكه ولا شوكه، سيري ضربيها. اختي ديري ليا هنايا، صايبي ليا، قدي ليا، ديري ليا ال Russian lips، بركة من السم، بركة من هذا. انا وقفت لعندها كنقول لها عافاك الله يرحم لك الوالدين، راني ضاربه voyage جاية من قرطخنا، الطوموبيله ساكته، ولدي هزاه بيد، الكروسه بيد، ال sac بيد، الملفات بيد، كنصور لكم بالنضاضر، نضاضر تيطفاو. اختي عتقيني. قالت لي شوفي انايا قلت لك ما عندي ما ندير لك، قلت لي سيري تشوفي القنصل، كتهضر معايا بواحد الطريقة، ولكن واخا كي ظريفه ما تعرفش تشوف الفيديو ديالي، واخا غير عافاك الا شتي الفيديو ديالي شي نهار كوني ظريفة مع الناس، الله يرحم لك الوالدين. انا راني ما زعما ما كارهاك ما هذا ما والو، غير كونوا الناس اللي خدامين في الادارات كونوا ظريفين مع الناس، كونوا بشوشين، كونوا كضحكوا. راه حتى الا الناس نساو شي ورقة ولا شي حاجة انتم ماشي تكونوا معاهم ها سير لا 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 ما عندي ما ندير لك، لا كونوا ظريفين، قولي ليها سمحي لي ولكن بالضحك، ماشي بها بحال حاسبه راسك عليها شي حاجة. انا راه حسيت بالحقره، واللي حسني اكثر بالحقره هو وجهك، الله يسمح لي. انا بعدا اصلا يا ربي تسمح لي، غير فاش قالوا لي سيري للبلاصه الفلانية فين كنقول يا ربي ما تكونش هي، حيت سبحان الله كيقول لك سماهم على وجوههم. السيدة اللي حداها باينة ظريفة عندها الشنيفات مصيبين، هي ماشي مصيبين عاديين طبيعيين، ولكن باينة بشوشه، باينة كتضحك، انسانه دايرة الدرة وهذا ضحوكيه، باينة كتضحك. mais الاخرى راه زعما المهم ما نبقاش نهضر في السيدة، الله يسمح لي وحتى هي تسمح لي الا كانت كتصنت ليا، ولكن سيري ديري ال filler عافاك اختي، ما تبقايش بداك شنو دايرين ها عافاك. المهم يقدر انا يكون جايني خايب، الناس غادي يقولوا لي هنا راه انتيا مطفرتي شو كي داير، ولكن انا عاجبني. المهم حسن من شنو يكون دايرين ها، انا اصلا ما كانوش عندي دايرين ها، ولكن زدت فيهم. ولكن المهم هو القلب، الشي راه واخا تكوني وجهك مقوبع، المهم الا كنتي ظريفة وقلبك بيض راه كتباني هكا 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 كتحمقي. داكشي علاش لعبوا على القلبا قالبا عاد على الوجها، ولا عليهم بجوج من الاحسن. المهم دخلت عند القنصل اللي هي واحد السيدة اللي ظريفة الله يعمر ليها الدار، واحد السيدة اللي صراحة ما كرهتش لو كنت نهضر معاها ونتصاحب معاها ونبقى نسول فيها مرة. سيده الله يعمر ليها الدار، هضرات معايا بواحد الطريقة زوينة بزاف، وشرحات ليا الشرح اللي زوين بزاف، يعني معاها ما حسيتش براسي انها قلت مني واش، وراه بقيت كنبكي عليها، بقيت كنبكي، بقيت كنقول ليها راه الطوموبيل ما بقاتش خدامه، راه ولدي جيت غير انا وياه، راه هذا. كتقول لي ما عندنا ما نديرو ليك، راه الناس اللي شنو وجاو على حوايج اللي هذا، وراه حنا رديناهم على حاجة بسيطة، ما حرك على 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 passeport ولا هذا. المهم هضرات معايا بواحد الطريقة اللي زوينة، واخا بقيت نبكي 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 نبكي. انا اصلا كان قلبي طايب، كان كيخصني غير على من نبكي. المهم قالت لي تقدري تجي بلا rendez-vous بنتي، انا نوريكم. عطاتني واحد الورقة ها هي مكتوب فيها السماح، الرجاء السماح للسيدة اميمة بالوجوح للقنصليه العامة. المهم يخليوني ندخل بلا rendez-vous. قالت لي سيري جيبي لي هاد الورقة دو نخليك تدخلي بلا rendez-vous، حيت انا ال rendez-vous الصراحة صعيب بزاف باش كيعطيوه. قلت لها دابا انا قولي لي كندير نرجع. قالت لي عيني، كتبتها لي. قلت لها ها العار لما ديري لي ال tampon، حيت هذاك اللي في الباب مسموم ما غيخلينيش ندخل. قالت لي ها هو انا ندير لك ال tampon، غير سيري جيبي لي هاد الورقة هادو ان شاء الله غادي يكون خير. المهم رداتني بواحد الطريقة زوينة صراحة، واخا هكاك ما حسيتش بالحقره بزاف معاها، بالعكس حسيت بها ظريفة. سبحان الله، راه الارواح اللي كيتشابهوا كيتجاذبوا لبعضياتهم. دابا انا عزيت عليها، عرفت راسي، وهي عزازت عليا فاش شفتها تعاطفات معايا وهضرات معايا بطريقة زوينة. ولكن هذيك الاولى اللي شدتني في الاول ما عرفتش علاش كاينين الناس بحال هكاك. ما عرفتش. كون ظريفة صاحبي، كوني ظريفة، شنو خاسرة؟ كتعرفوا شوية. ما كرهتش لو كان من طيبة قلبي نعطيكم منها شوية شوية وانتم تعطيوني شوية من قصوحيتكم. يلا يلا نتقاد في هذا العالم. المهم نخليكم تكملوا الفيديو. درت l'essence، دابا غادي نمشيو ان شاء الله نحل هادي ديال ولدي، نحل عاوتاني. والمهم الحمد لله على كل حال، على كل حال. هذه هي الحياة، ما عندنا ما نديرو، خصنا الحمد لله نقولوا الحمد لله على كل شيء والله العظيم. شي الصحة، الصحة هي كل شيء. اللي عنده صحته يحمد الله ويشكره. اما الطوموبيل، الدار، الفلوس، الولاد، الزواج، كل شيء غيجي مع الوقت. كنوعدكم، كنوعدك انت اللي تتفرجي، شي شحال من حاجة اللي كنا كنتمناوها شحال هادي والحمد لله دابا رحنا وصلنا ليها. انا كنت كنقول يا ربي يكون عندي غير ال permis شي نهار، وكنت كنحلم انني نجي لاوروبا شي نهار. يعني شي حوايج اللي كنا كنتمناوهم شحال هادي كانوا كيجيونا بعاد بزاف، ربي كيجيو كيحققهم لينا. يعني حنا بني ادم دائما فينا تطلبات، دائما كنبغيو نطلبوا. A few moments later. قلت لكم وقفت عاوتاني باش، حيت دابا الطوموبيل كتبقى تتوقف بوحدها، وداك المرة كنت سولت قالوا لي حيت كتسخن وهي بحال كت protéger راسها كتبدا تتحبس قبل ما تصدق الفرقعه ولا شي حاجة، الله يستر. ايوا فاش وليت كنشوفها انا ولات كتوقف، مشيت انا كنمشي دابا l'aire de repos، هذوك اللي كيكونوا في l'autoroute، باش تنخليها ترتاح واحد شوية وعاد كنكمل. ايوا يا ربي يا ربي نوصلوا بخير. ما عرفنا اين ساعة غنوصلوا الا بقينا غاديين على هذا المنوال. المهم دابا باقي ليا 3 سوايع ونص. الله يستر. نقول لك اقداركم تؤخذ من افواهكم. انا ماشي en panne، غير هو انا غدا بحال الفكارين بحال الفكرون. ومن حبيبي وقلبي وروحي باغي يدوبلني هذا، ودابا انا قبلتي واحد الكاميون باغا ندوبلو، وما باغاش نكحز القتل هنايا تندوبل الكاميون. المشكل هو انني انا ما كنتحكمش في ال vitesse ديال الطوموبيل، الطوموبيل هي كتحكم فيا. راها غادا ب100 صافي دوبلت. يلا نسير اخويا. بتحدى العالم كله وانا وياك. كل الدنيا بحالها ان انا ايوا بالمال كيتكالبو الدجال. ها حنا جالسين عينا مجمعين لاله حتى 10 الليل انا نوصلو. عرفتي راه دابا فاش سكنت عاد باليا بلي راه غادي تولي تخدم من بعد. خدمات ليا 2 دقائق ما زادتش عليها عاوتاني، وبدات كدير طيح ليا هكا غادا ب100 فهمتي، ما تزيدش على 100. دابا انا راه عافطه حتى الاخر وهي يلاه حدا 100، وفاش كتكون العقبة كتبقى تتهبط بوحدها عاوتاني. كنخاف هادشي دير ليا غير مشاريع. ودابا باقي لي 3 السوايع تقريبا وشي حاجة، يعني دابا ما نقدر ندير لا aller لا retour. الله يستر، حيت الا بغيت ندير retour 3 السوايع ولا بغيت نهضر 3 السوايع هي. اللهم نزيد. حنا غاديين تنشوفو هادشي فين غيوصل صافي. مزيان هكا والله الا هادشي راه غادا من مور الكاميونات. داكشي اللي دابا كنهضر معاكم في راحتي، حيت غادا غير بشوية ماشي الخاطر باش نوصل. كوراني قربت نوصل، كوراني بقات لي 2.5 ساعة نوصل. حتى حاجة ما ساهله الصراحة. هادي واحد 10 سنين وانا كنقول خصني يجي واحد النهار غنتهنى، يجي واحد النهار وغنتهنى، يجي واحد النهار وغنرتاح، يجي واحد النهار وما نبقاش ندير فيه هادشي، ما تكونش القضية صعيبة. الحمد لله القضية ديما زوينة. حتى كنقرب بزاف الكاميونات عاد كنبغي ندوبلهم باش الا جا شي واحد مورايا نخلي ليه الطريق. ايوا المهم هذاك طليقه كيعيط ليا كيقول لي رجعي للدار، ما فهمتش علاش رجعي للدار رجعي للدار. علاش نرجع للدار؟ هو اصلا ما كاينش فيها. رجعي للدار رجعي للدار قال لك باش نقادو داك الوراق اللي قالوا لك في القنصليه. قلت ليه لا ما نرجعش، بقى فيه الحال. يا ربي يصيب ليا داك الوراق. هنا يمشي عاوتاني يتكعرر معايا حتى هذاك داير بحال شي دري صغير، الا قلتي ليه لا على شي حاجة كيغضب وما كيبغي يدير لك والو. برج الحوت سطي، سمحي لي الا كنتي انت برج الحوت اللي كتفرجي فيا، ولكن راكم الكوال اختي. الراجل خصوصا الراجل، اما المراة ما عرفتش الصراحة، mais الراجل خربق. الله يستر. كاينه شي كسيده شعله فيها العافية. non يا ربي ما تفرقع فيا يا ربي، تخلعت انا كاع. يا ربي ما ويلي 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 ويلي، يا ربي السلامة يا ربي السلامة يا ربي ما تفرقع يا ربي. شوفوا شوفوا كيبان من هنا من اللور. يا ربي السلامة يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي نهرب يا ربي نهرب يا ربي. شو على كسيده ربي على كسيده. وي ماشي كسيده، انا بانت لي غير الطوموبيل شعلت فيها العافية، ماشي عليا كيصوني ماشي عليا من الناس ديال شغلت معني كندير ولا تا هو كيدير ولا كيدير. كيوقعوا في الطريق، الله يستر وصافي. En tout cas ناري شحال خايبة، شحال خايبة شحال الطوموبيل فيها العافية، ناري الله يستر. L'autoroute كيكونوا واقعين فيها شي حوايج الافات، الله يستر. المهم انا قربت نوصل، بقات لي نص ساعة، شنو نص ساعة، بوليس كنكرههم، الديوانه كارثة. المهم يا ربي هاد الديوانه ما يشدونيش، فيا ما يشدوني عاوتاني، هو انا ناقصه، هو انا ناقصه يا اخي، كارثة. المهم نتمناو يكون خير. We are the champion. وصلنا. نانان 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 نانان. هايدك هادي حيت ما بقاتش الشمس، حيت هادي كانت ديال الشمس. ولدي تعلمت غنزير ولا بقى كيخنزر دابا ما كيضحكش. ظهري ربي 7 سوايع ديال الطريق، ربي طارت ليا العين ديال الطوموبيل. ويلي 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 ويلي، خصني نوقف، نوقف هنا. ناري كي غندير نمشي نجيبها دابا، الطوموبيلات دايزين لا حاله ما والو. ها هي، يلا دابا غنمشيو عاوتاني نكملو بالدار. يا ربي ما تطيرش ليا الطوموبيل كاملة، ولات كلها مشات ليا pièces détachées، كارثة هادي. ناري اللي طارت ليا العين ديال الطوموبيل. مشوكت قلت لكم الطوموبيل هادي راه كيخصني انا نبدلها، من حيت ويلي ولات كتفرتل، ولات كطير. البنات انا عايشه في واحد المدينة اللي فيها غير الاغنياء، راه الا جيتو نقول لكم واحد الحاجة، والله الا نقولها لكم من القلب، ما عمر البنات اللي كيقراو ولا البنات اللي كيخرب ضحكوا لي، البنات اللي كيقراو ولا البنات اللي غير على قد الحال، عافاكم ما تبقاوش كتعلقوا فين تفيقوا. وراه انا براسي منكم، راه انا براسي، راه شوفوا الطريق الخايبة وراها ساهله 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 تمشي ليها، ولكن شوفي داك الطريق راه نهانا عليها ربي، وثانيا فلوسها حرام. وهذا شنو تيدير هاد القطار؟ اش باغي ينتحر؟ شوفوا شانيل فين اش كدير تيبان. ويلي فين مشى؟ قلت لكم. وثالثا بلا ما ديروا شي حاجة اللي تندموا عليها. اختي شوفي قراي، ديها غير في قرايتك، ما وشوفي اللي قل منك، ما تشوفيش كاع اللي حسن منك، حيت الا الشيء اللي حسن منك دايما غادي تبقاي مريضه في راسك وغادي تبقاي تشربي دواء الاكتئاب. شوفي اللي قل منك باش تعيشي مرتاحة. مثلا انا عندي طوموبيله خرشيشه، ولكن راه كاين اللي عندهم خرشاش اكثر من ديالي، داكشي علاش انا واخا كيف فرحانة. راه كاين اللي تحرقات لي الطوموبيل ديالو قبيلة، داكشي علاش كيخصنا نكونوا فرحانين بداكشي اللي عندنا وصافي. يا ربي هادشي كامل دابا يدوز، دابا يعطيوني ال passeport، ودابا ولدي كبار، ودابا كلشي غيفوت وغيبقى غير تعاود. يلا ما نلقاش يشدني انايا الطريق. الحمد لله دوزت 7 سوايع ديال الطريق، ال passeport ما تقبلش، ما خديتش la carte ديال ولدي اللي مشيت على ودا، درت aller-retour على والو، الطوموبيله خسرات، عين الطوموبيله طارت. ولكن خصنا دائما نحمدوا الله ونشكروا، حيت راه كاين اللي ما كفس منا، راه كاين اللي كيبغي يقول يا ربي تعطيني غير خريشيشه ما عندوش مسكين. فداكشي علاش. بعضياتنا، كيخصنا نقارنوا راسنا دائما بالناس اللي قل منا. قد وصلنا على خير. Continue tout droit. شوفي شوفي انتي تدي عليا حلقك دابا دابا دابا، ما تزيديش معايا. برافو تي تي يوهو شانل تي. وصلنا. شوفوا الرباله شغل حطاه من فوق كل شيء. ربي حلاوة. تشوف برافو. صراحة السفيره كلها كانت صعيبة بزاف كيف ما شفتوا، من الاول ديالها حتى التالي، ومشيت على والو. درت 7 السوايع aller و7 السوايع retour non-stop، يعني ال retour وقفت فيه غير حيت الطوموبيله كانت كتوقف، داكشي علاش كنت كنوقف باش تبرد شي شوية عاد نزيد نكمل. يعني شي حوايج اللي كانوا صعابين بزاف، كنت مستريسيه وخلصت بزاف على l'autoroute، يعني غير نقولوا غير ال péage و l'essence وداكشي قول طاحت عليا بواحد 50,000. ايوا 50,000 aller 50,000 retour، يعني هادشي اللي غادي يكون. هذا هو الحساب اللي واقيلا ضربته، المهم تقدر تكون قل بشوية، ولكن هادشي اللي كاين. ملي ترجعت بحال المهم مشيت على والو، حتى حاجة ما قضيتها، ما شفنا العائلة ديال ولدي، ما صيبت ال passeport ما والو. خديت غير la carte ديالي ديال الطاليان اللي اصلا انا يعني ما عايشاش في الطاليان، انا عندي اصلا الورقة ديالي ديال فرنسا، يعني يقول بحال مشيت على والو وصافي. ولكن واخا هكاك الحمد لله على كل حال، كل حاجة كدير لنا تجربه، يعني واخا هكاك التجربة هذه انا استفدت منها، انه داك الناس كانوا fake بعدا اولا، حيت كنت واخده عليهم واحد النظرة زوينة، كنت كنشري لهم كادوات، كانت ماما كتعيط لي وداكشي باش تشوف الولد وهذا، كنت كنفرح وهذا. mais دابا c'est bon عرفتهم على حقيقتهم صافي، كلشي تسالى. عرفت انهم ما كيحترموش، ف du coup انا ما غاديش نبقى نحترمو، حيت شي واحد ما كيحترموش والديه وخوتو عشان غادي نحترمو. صافي سالينا خويا، فضينا احترام، سير بحالك. المهم c'est bon ضربت التعذيبه ديال الكلاب ولكن الحمد لله داكشي فات، واليوم راني هنا في داري حازقه بازقه مازقه طازقه، ولكن الحمد لله. المهم هو الضحكة، المهم هو الضحكة، المهم هو السقف هذا اللي مغطيني، حيت كاينين الناس اللي على برا في الزنقة كيعيشوا ما عندهمش. المهم هو انا كنلقاو ما ناكلو، واخا زعما خسرت بزاف ديال الفلوس في داك ال voyage، ولكن كنتمنى انه توقع شي معجزه ونصيب ليه داك ال passeport ونتهنى. مرة اخرى غادي نعاود لكم على اشنو وقع ليا في l'aéroport ديال المغرب بسبب ال passeport اللي ما كاينش عند ولدي. ايوا اللي بقينا بتنا فيه 24 ساعة على الطس ولكن هما كانوا كيديروا غير خدمتهم، يعني انا ما كنقولش لا هما ولا شي حاجة، بالعكس pas du tout، هما كانوا ظريفين معايا بزاف، ولكن هما كيطبقوا القانون وصافي. هادشي اللي كان. كنتمناو العوض يا ربي، العوض لاي واحد كيتفرج فيا، اي وحده كدوز من لحظات خايبين، اي وحده كدوز من طلاق، اي وحده كدوز من خيانة، اي وحده كدوز من اي افات في الدنيا، كنتمنى ربي يخرجك منها قوية، وكنتمنى خصك تكوني متاكدة بانه هذا الوقت هذا غايدوز وحتى شي حاجة ما كاينه للابد، واي واحد ظلمك السمطه راها كدور والكارما راها كاينه. هذا هو الفيديو ديالنا، كنشكرك بزاف الا وصلتي حتى لهنا. ما تنسايش ديري abonner، حيت بزاف ديال الناس اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالي وكيعجبوهم ولكن ما كيديروش ليا abonner، فما تنسيهاش عافاك ديري ليا abonner، وانا ان شاء الله ما غاديش نغبر عليكم، غادي نولي ندير لكم بزاف ديال الفيديوهات. دابا هو شهر سبتمبر هو داخل، شهر ولدي غادي يدخل la crèche وغادي نبدا ندير لكم اكثر واكثر ديال الفيديوهات. راكم عارفين ما انا ما مركزاش لكم غير على les vlogs ولا غير على حاجة، كل مرة غادي ندير لكم حاجة، مرة قصة، مرة vlog، مرة story time، مرة true crime، كل مرة واشنو. المهم كنتمنى تكون عجبتك هذه الحلقه، ادعي معايا ونتلاقاو في فيديو جديد. الا بغيتي تقدري تابونيني حتى في انستغرام الا كنتي ما عارفانيش فيه، وهذا راني active فيه بزاف. ليا abonner، commentaire و j'aime، وشكرا بزاف. bisous ليكم، بيزويات بزاف، كنبغيكم وبسلامه. نتلاقاو في فيديو جديد.